de communication française. Comme d'habitude, il est là pour vous. Bon voilà, je ressens quelque chose de spécial, je ressens la fierté, je ressens la réjouissance, le délice, et quelque chose de splendide tout simplement, on va dire, d'être avec vous, de faire apprendre quotidiennement la langue française, de faire apprendre le plaisir de la langue, tout simplement, on va dire. Donc vous ne devez qu'à faire des efforts pour que vous puissiez atteindre ce que vous voulez atteindre, tout simplement, on va dire, et pour que vous puissiez réaliser ce que vous voulez réaliser. Et bon voilà, comme j'ai dit, prof de communication française, بعد قبل ما نبدا انا معاكم quotidiennement tous les jours journalement je suis avec vous. Voilà. Et je vais pas vous laisser, je vais pas vous délaisser tout simplement. قبل بعد جاتني احصائيات من مصادر موثوق بها كتقول باللي الصفحه ديال حمزه المعلم سور يوتيوب هي اول صفحه في المغرب كتحصد على اعلى كتحصل على اعلى عدد من المشاهدات، كتحصد بزاف ديال المشاهدات تو سامبلومون، كتحصل على العدد من المشاهدات. وهذا الشيء كيدل على ان اللي كنديرو هو واحد العمل اللي جبار، وعمل كيهم الناس، وعمل ستريكت افيكاس. والحمد لله هادشي بالفضل ديالكم، بالفضل الله عز وجل وبالفضل ديالكم. وما كاينش شي صفحه في المغرب حاليا ديال تعليميه، كنهضروا على التعليم، على لونسينيومون، ما كنهضروش على التفاهه لابسورديتي، نو با دو تو، كنهضروا على لونسينيومون. ما كاينش شي صفحه ديال التعليم ديال المات ولا الفيزيك ولا الفرونسي كتحصد العدد المشاهدات كما كتحصدها القناه ديال حمزه المعلم سور يوتيوب. دونك المصادر كتقول باللي ما كاينش شي صفحه كتعدى 12000 مشاهده مالوغوزمون جورنالمون. هادشي ما عجبنيش، مي الحمد لله اول صفحه حاليا اكطوالمون كتحصل على هذا العدد من المشاهدات. وهادشي كيدل على ان كنديرو به هو عمل واحد لو طرافاي اللي هو افيكاس. دونك il s'agit de l'efficacité qui s'impose tout simplement, on va dire. Voilà. او الحمد لله فخور ان الصفحه ديالي هي اول صفحه في المغرب كتحصل على العدد، صفحه ديال التعليم، صفحه تعليميه كتحصل على العدد ديال المشاهدين اللي هو كبير. والحمد لله. وما انا عارف بلي هادشي ما مقنعنيش، مي باغي كنطمح اكثر، و جو سوي طافي امبيسيو. امبيسيو هي طموح، امبيسيو. فوالا غادي نعطيكم واحد التكست وين بزاف بلا ما نطول عليكم. انستغرام ديالي هو لتحت في الديسكريبسيون، في صندوق الوصف. هبط غتلقى واحد السهم برك عليه، هذاك هو صندوق الوصف لتحت تحت الفيديو، سهم برك عليه غيطلع لك الرابط القناه ديال انستغرام ديالي، تما تستافد مزيان. فوالا نبداو دابا ما نطولوش عليكم. تكست بزاف ديال الناس قالوا لي كيفاش اخويا عافاك الله يجازيك بخير استاذ، كيفاش زعما كيفاش في اونتروتيان نهضر، كيفاش نهضر في اونتروتيان. هاد التكست اللي غادي نعطيكم ماشي غير اونتروتيان، كيفاش تركب الجمل، تكست. دابا اخيرا غنديرو البراتيك، غنديرو تكست، دابا ندوزو للبراتيك. تكست غادي نديرو فيه كيفاش نركبو بين الجمل. اوكي، كيفاش غادي نركبو بين الجمل، وغادي تعرفوا بلي هاد التكست يصلحكم حتى في لونتروتيان، كيفاش دوز اونتروتيان بطريقه واعره بزاف وتهضر كورامون سون افوار دي ايزيتاسيون. و فوالا تكست كالتالي. فوالا جو سوي امبيسيو. اسمع التكست كي نحط لكم هنا، تشوفوا التكست مكتوب هنايا. جو سوي امبيسيو. اصدر معنا بحال دابا غتبين لي كاليتي ديالك، بغيتي تلقى في شي اونتروتيان وبغا يسوق على لي كاليتي ديالك، المميزات ديالك. غادي يسوق على المميزات ديالك وغادي تجاوب تقول جو سوي امبيسيو. انا طموح. جو سوي امبيسيو، انا طموح. امبيسيوز طموحه، انا طموحه. لامبيسيون هو الطموح، هو داير لكم بين قوسين طموح الاسم. لامبيسيون tu es ambitieux, انت طموح. il est ambitieux هو طموح. donc l'ambition هو الطموح. je suis ambitieux انا طموح. voilà, tu es ambitieux انت طموح. il est ambitieux هو طموح tout simplement. l'adjectif هنا هو ambitieux. طموح. l'ambition الاسم هو الطموح. je suis ambitieux et je sais m'adapter à tout environnement. وكنعرف نتلائم. الفعل تلائم يتلائم هو سادابتي. دونك ما غنصرفوش هنا جو سي اعلم، جو سي الفعل سادابتي ما تصرفش. دونك حيت غير داك اس ابوستروف اللي هي سو
حقاش تلقاو دو فويال باش انا حذفت او سو ادابتي ما جاياش في برونونسياسيون. نحذفوا الفويال الاولى باش تولي سادابتي. تو سامبلومون كندير ندير مو باش نقصد راسي انا جو سي مادابتي، كنعرف نتلائم انا. جو سي مادابتي ا توت انفيرونمون، كنعرف يعني كنعرف نتلائم، يعني كنقدر نتلائم. جو سي انا كتعني جو سي يعني كان اعلم، اعرف، اعلم، هي ليترالمون حرفيا كتعني اعلم، ولكن هنا جو سي مادابتي كنعرف نتلائم. جو سي مادابتي ا توت انفيرونمون، كنعرف نتلائم مع جميع زعما هذاك مع كاع سميتو لونفيرونمون هي البيئه، مع كاع الاجواء. انا كنقصد مع كاع الاجواء. جو سي مادابتي ا توت انفيرونمون، كنعرف نتلائم مع كاع الاجواء تو سامبلومون. فوالا جو كونتيني. جو سي مادابتي ا توت انفيرونمون اي جيساي، الفعل اسايي وكنحاول. اي جيساي كنحاول. اي جيساي الفعل هو اسايي، حاول يحاول. تو اساي انت كتحاول. اللي ساي تو سامبلومون الفعل هو اسايي. اي جيساي وكنحاول. اي جيساي ا ميبانوير، وكنحاول نطور من راسي. الفعل هو سيبانوير، كيتزدهر، يزدهروا، هو سيبانوير. اي جو سي ميبانوير وكنحاول نزدهر انا زعما كنزدهر نطور من راسي. جو سي جيساي كنحاول نطور من راسي. اي جو سي ميبانوير الفعل هو سيبانوير، ما تصرفش حيت الفعل اللي قبل منه جيساي تصرف. الفعل اسايي صافي في جمله واحده كما قلت لكم كتصرف غير الفعل الاول. اي جيساي مادابتي. اي جيساي مادابتي ا توت انفيرونمون. اي جيساي مادابتي ا توت انفيرونمون. اي جيساي وكنحاول. اي جيساي ا ميبانوير وكنحاول نزدهر نطور من راسي. اي جيساي ا ميبانوير. اي جيساي ا ميبانوير وكنحاول نطور من راسي. اي جيساي ا ميبانوير دون مون جوب تو سامبلومون، وكنحاول نطور من راسي ولا نزدهر. اي جيساي ا ميبانوير دون مون جوب. لو جوب هو العمل، لو ترافاي، الخدمه ديالي. كنحاول نطور من راسي في الخدمه ديالي. دونك هو غيسولني على لي كاليتي ديالي وغادي نقول ليه فوالا جو سي مادابتي ا توت انفيرونمون، كنعرف نتلائم مع كاع الاجواء. اوكي. اي جيساي ا ميبانوير دون مون جوب، وكنحاول نطور من راسي في الخدمه ديالي. كنحاول نزدهر يعني نزيد في التحسن. اي جيساي ا ميبانوير دون مون جوب تو سامبلومون. جو في ايدي غادي جو في ايدي غادي نعاون هاد الشركه الا كنت غادفع شي شركه ولا المهم شي عمل. جو في ايدي سيت انتربريز وغادي نعاون هاد لونتربريز هادي. جو في ايدي الفعل هو ايدي، ساعد يساعد. جو في ايدي سيت انتربريز غادي نعاون هاد الشركه هادي ا ريستي اون اكيليبر كوا كيل سو باس، وغادي نعاون هاد الشركه باش تبقى في توازن، تبقى يعني مستقره. جو في ايدي سيت انتربريز. جو في انا غادي. جو في ايدي انا غادي نساعد. شنو غادي نساعد؟ جو في ايدي الفعل ايدي ما تصرفش. الفعل ايدي هنا ما تصرفش. علاش؟ لحقاش الفعل اللي قبل منه اللي هو الي تصرف في البريزون. جو في فيغ كوا؟ جو في ايدي غادي نساعد شنو؟ جو في ايدي سيت انتربريز غادي نعاون هاد الشركه هادي سيت انتربريز هاد الشركه اريستي انها تبقى اريستي باش تبقى اون ايكيليبر. ريستي ما تصرفش حيت جا مور لاكسون غراف اللي هي وكاع لي فيرب اللي كيجيو مور اكسون غراف ما كيتصرفوش. اريستي اون ايكيليبر باش تبقى لكي اريستي ولا بور ريستي ولا اريستي اون ايكيليبر باش تبقى في توازن. اون ايكيليبر هي في توازن. اون ايكيليبر غادي اكسبرسيون حفظها كما هي. اون ايكيليبر في توازن تو سامبلومون، في توازن. اون ايكيليبر ليكيليبر هو التوازن. ليكيليبر فوالا. علاش غتقول لي جو في ايدي انا غادي نساعد. جو في ايدي سيت انتربريز ا ريستي اون اكيليبر. غتقول لي علاش الفعل درتي قبل منه اكسون غراف وفوقاش غندير قبل باش عرفتها انا. ومن حقك تسول يا اختي، من حقك تسول خويا الحبيب، من حقك. علاش فوقاش انا خويا غادي ولا فوقاش استاذ عافاك الله يجازيك بخير، فوقاش غادي ندير انا قبل الفيرب غندير قبل منه اكسون غراف وباش عرفتها. وهذا من حقك انك تسول فوقاش دير قبل الفيرب اكسون غراف. بطبيعه الحال خصك تعرف.
ولكن فوق سهله سهل. فاش يكون عندك 3 فيرب 3 فيرب في اون سول فراز اون سول فراز يكون عندك في اون سول فراز 3 فيرب. دونك الا كانوا عندك 3 فيرب بحال هنا جو في ايدي غادي انا غادي جو في الفعل الي في البريزون مصرف جو في ايدي غادي نساعد سات انتربريز غادي نساعد هاد الشركه اريستي. هما 3 لي فيرب في اون سول فراز في جمله واحده. جو في ايدي غادي نساعد je vais aider cette entreprise à rester en équilibre. Je vais aider cette entreprise à rester en équilibre. Donc هنا لاحظتوا باللي كاين 3 فيرب في جمله واحده كاين 3 الافعال. ضروري الفعل الثالث كندير قبل منه اكسون غراف. ضروري الفعل الثالث الفعل الاخر الثالث ديما طبقها هذه. جو في ايدي انا غادي نساعد. هما 2 فيرب هنايا. جو في ايدي سات انتربريز غادي نساعد هاد الشركه باش غنساعدها اريستي. ما نقولوش جو في ايدي سات انتربريز ريستي ما جاياش اريستي. جو في ايدي سات انتربريز اريستي. فاش كيكون عندي 3 فيرب الفعل الثالث لو تروازيام فيرب كنديرو قبل منه اكسون غراف. هذه قاعده في 3 فيرب في اون سول فراز كنديرو في الفعل الثالث فيه تما قبل منه كنديرو اكسون غراف ضروري. فيما يكون عندك 3 فيرب في اون سول فراز في جمله واحده في الفعل الثالث كدير قبل منه اكسون غراف صافي. وكيبقى في الانفينيتيف ما كيتصرف مع والو. دونك لا لونغ فرونسيز اي تو تافي سامبل. فوالا اي با انا لون باراليل. دونك je vais aider cette entreprise غادي نساعد هاد الشركة. je vais aider cette entreprise à rester en équilibre quoi qu'il se passe. مهما كان يعني واخا يوقع اللي وقع quoi qu'il se passe. هادي غتحفظها كما هي اخويا. هادو هما الجمل اللي كيتحفظوا كما هما اللي كنصحك بهم اختي اللي كنصحك بهم اخويا. دونك ضروري هاد الجمل هادو tu dois les retenir en c'est-à-dire tu dois les retenir par cœur. D'accord? Voilà. Je vais aider cette entreprise à rester en équilibre quoi qu'il se passe. مهما ترى واخا يوقع اللي وقع واخا يوقع شنو واخا يوقع المستحيل quoi qu'il se passe. واخا يوقع اللي وقع quoi qu'il se passe حفظها كيما هي بحيث اللي كتبقى كيما هي quoi qu'il se passe. صافي غنتقاتل معاك جو في ريستي افيك توا quoi qu'il se passe. واخا يوقع اللي وقع quoi qu'il se passe quoi qu'il se passe. فرونسي ساهل فرونسي ساهل. pourquoi tu compliques les choses pourquoi علاش كتعقد الامور اصلا علاش باغي معايا ونوطي شنو كنقول لك tu vas beaucoup apprendre. voilà. je vais faire غادي سوف je vais faire غادي ندير je vais faire quoi je vais faire de mon mieux غادي ندير اللي عليا غندير افضل ما لدي. je vais انا غادي je vais faire quoi je vais faire de mon mieux de mon mieux حفظها كيما هي. de ton mieux غدير اللي عليك de son mieux اللي عليه. il va faire de son mieux غيدير اللي عليه. tu vas faire de ton mieux انت غدير اللي عليك. tu vas انت غادي فعل الي. ديما الفعل الي كيهنيني من الفيتشر باش تهنى. ما تقول لي خويا راه الفيتشر كيبقى نكونجي كنبقى ديما نحفظ انا الفيتشر. نو ما تحفظش الفيتشر ما تهنى منه. tu vas faire انت غادي tu vas faire انت غادي هو فير في الفيتشر مصرف ما مصرفش كاع اصلا. هو كاين لاكسيون في الفيتشر صافي عنده لو سونس انه كاين في الفيتشر. je vais faire انا غادي ندير je vais faire. ما نقولش بحال نقول je vais parler انا غادي نهضر. ما نقولش جو بارلوغي نقدر نقولها ساهله ونختار انا السهوله نختار لا فاسيليتي tout simplement. je vais parler ماشي نقول je mangerai غادي ناكل je vais manger صافي. شوف باش تهنى من الفيتشر استعمل غير الفعل فاغ والاخر الثاني اللي كيهمك اللي هو مونجي. انا غناكل مونجي كيبقى في الانفينيتيف صافي استعملتي فاغ. حفظ لي غير فاغ في البريزون. je vais tu vas il va انت غادي هو غادي يقرا مع صاحبه. il va étudier avec son ami il va réviser avec son ami tout simplement. voilà. je vais faire de mon mieux غادي ندير اللي عليا. je vais faire de mon mieux غادي ندير اللي في جهدي de mon mieux pour que je puisse te
donner à cette entreprise باش نقدر pour que je puisse باش نقدر pour que je puisse tout donner باش نقدر نعطي كل شيء tout donner pour que je puisse te donner pour que tu puisses te donner tu dois faire de ton mieux خصك دير اللي في جهدك باش تقدر هاد pour que je puisse وجه الله ما حفظوها ليا كيما هي راه ذكرتها قبل وراه كتستعمل بزاف اصاحبي هذا السبجونكتيف بريزون وكنصحكم عافاكم الله يرحم لكم الوالدين حفظوا لي السبجونكتيف بريزون ديال الفيرب بوفوار عقل ديال الفيرب بوفوار و aller و faire و vouloir و savoir pouvoir aller savoir faire و vouloir سبجونكتيف بريزون ديال هاد الربع صافي ما تحفظش الاخرين غير هاد الربعه في السبجونكتيف بريزون لحقاش كيتستعمل في لا كومونيكاسيون بزاف فوالا pour que je puisse لحقاش كيتستعمل مور pour que ديما السبجونكتيف بريزون كيتستعمل مور pour que لكي ان ضروري الفعل اللي موراه كيتستعمل كيتكونجوغا في السبجونكتيف بريزون باش انا كنقول لك احفظ لي السبجونكتيف بريزون الله يرحم لك الوالدين غير دي هاد لي 4 فيرب ولا لي 5 فيرب فوالا هنا قلت لك جو في فير دو مون ميو بور كو اذا خص يكون موراه السبجونكتيف بريزون باش نقدر لكي ان استطيع بور كو جو بويس جاتك غريبه هضر فيها بوفوار مصرف سبجونكتيف بريزون بور كو جو بويس باش نقدر باش تقدر انت بور كو تو بويس باش تقدر انت pour qu'il puisse باش يقدر هو pour que je puisse tout donner باش نقدر نعطي كل شيء pour que je puisse tout donner باش نقدر نعطي كل شيء لهاد الشركه pour que je puisse tout donner à cette entreprise باش نقدر نعطي كل شيء لهاد الشركه هذه tout donner نعطي كل ما لدي tout donner pour que je puisse tout donner هاد الاكسبرسيون تو دوني ما كتبدلش ما عليك الا تحفظها راه اللغه راه كتنتمي للادب والادب حفاظه الادب راه فيه الحفظ بزاف pour que je puisse te donner à cette entreprise et contribuer aussi ونساهم ايضا et contribuer aussi علاش contribuer ما تصرفش حيت صافي الفعل pour que je الفعل pouvoir que je puisse تصرف في سبجونكتيف بريزون صافي اي فعل في جمله واحده كنصرف غير الفعل الاول واخا يكون عندي موراه 700 الف فيرب صافي كنتهنى contribuer ما تصرفش حيت الفعل pouvoir تصرف صافي واخا يكون عندي 700 الف فيرب مور الفعل اللي صرفت واخا يكون موراه 700 الف فيرب ما نكونجوغيهمش في اون سول فراس في جمله واحده الجمله مازال ما تسالاتش انتما كتشوفوا جو في فير غادي ندير دو مون ميو غندير اللي عليا بور كو جو بويس تو دوني ا سيت انتربريز اي كونتريبيي الجمله مازال ما تسالاتش اذا واخا يكون عندي 700 الف فيرب مور الفعل الاول مور بوفوار اللي صرفته في سبجونكتيف بريزون واخا يكون عندي 700 الف فيرب ما نصرفوش pour que je puisse te donner à cette entreprise et contribuer باش نقدر نعطي كل شيء لهاد الشركه et contribuer ونساهم et contribuer aussi ونساهم ايضا et في et contribuer aussi à développer sa carrière ونساهم ايضا في تطوير المسيره ديالها et contribuer ساهم يساهم هي contribuer الفعل هو contribuer et contribuer ونساهم et contribuer aussi ونساهم ايضا à développer في تطوير à développer sa carrière ونساهم ايضا في تطوير المسيره ديالها à développer في تطوير الفعل développer طور يطوره et contribuer aussi à développer sa carrière vous comprenez là فوالا هانتوما كتشوفوا بلي التكست ساهل بزاف والجمله اللغه الفرنسيه ما صعيبه ما والو نزيدكم j'ai appris غتزيد تقول له عطيه لي كاليتي ديالك لي كاليتي ديالك عطيهم له j'ai appris à me sentir plus de confiance j'ai appris تعلمت الفعل هو apprendre j'ai appris à me sentir plus de confiance تعلمت انني نحس j'ai appris à me sentir تعلمت انني نحس à me sentir
plus de confiance. J'ai appris à me sentir يعني تعلمت انني نحس. J'ai appris à me sentir plus de confiance. تعلمت انني نحس بزاف ديال الثقة. J'ai appris à me sentir plus de confiance. J'ai appris à me sentir plus de confiance. تعلمت انني نحس. J'ai appris à me sentir. J'ai appris صافي صرفت الفعل الاول apprendre في الباسي كومبوزي. J'ai appris تعلمت. Tu as appris انت تعلمتي. il a appris هو تعلم. J'ai appris à me sentir تعلمت انني نحس. الفعل هو se sentir. J'ai appris à me sentir plus de confiance. تعلمت انني نحس بزاف ديال الثقة يعني بثقة نحس بانني تايق في راسي. لا كونفيونس هي الثقة. Je me suis senti حسيت بالقوة. Je me suis senti plus fort. حسيت بالقوة. حسيت بأني أكثر قوة. Je me suis senti حسيت. Je me sens هي كنحس. Tu te sens أنت كتحس. Je me sens أنا كنحس. Je me suis senti أنا حسيت في الباسي كومبوزي. Je me suis senti plus fort. حسيت بقوة أكثر. Et j'ai réussi ونجحت à me remettre assez rapidement. ونجحت أنني نوقف أنني نشد في راسي مزيان نوقف. j'ai réussi ونجحت à me remettre أني نشد في راسي أني نوقف على رجليا. الفعل se remettre هو شي واحد se remettre هو أنك كتشد في راسك صافي كتصح. الفعل هو se remettre. je vais me remettre بحال شي واحد اللي في واحد الوضعية اللي هي inférieur. واحد لا سيتوياسيون inférieur وكيقول لك انا كندوز واحد المرحله صعيبه ولكن جو في مو ريميتر. انا غادي نشد في راسي. انا غنتقاد. جو في مو ريميتر. فوالا فعل واعر se remettre. Et je sais m'adapter à tout environnement. مشينا للاخرى. je me suis senti plus fort. حسيت بقوه اكثر. et j'ai réussi ونجحت انني نحس ونجحت عفوا. et j'ai réussi à me remettre assez rapidement. ونجحت انني نوقف على رجليا à me remettre assez rapidement. انني نوقف على رجليا يعني بزربه assez rapidement. donc assez كتexprimer la quantité c'est-à-dire très rapidement. j'ai réussi à me remettre assez rapidement. ونجحت انني نوقف على رجليا بزربه très rapidement. et de trouver des postes avec plus de responsabilité. وانني ولا de chercher des postes وانني نقلب على خدمه يعني نط كنشارشي. ودابا راه جيت عندكم راني صافي مابقيتش دري صغير مابقيتش ان اونفون غاتي. دابا كنقلب de chercher des postes avec plus de responsabilité. وانني نقلب يعني على des postes على خدمات على des postes avec plus de responsabilité مع مسؤوليه اكثر يعني نضجت في العقل ديالي. فوالا وغادي نكملوا معكم هذا لونتروتيان يعني غادي نساعدكم في لونتروتيان بزاف كيفاش دوز اونتروتيان تلقى خدمه. حنا مع ولاد الشعب ما تبخلوش عليا عافاكم كاملين بلي جيم وبلي كومونتير بزاف. بلي كومونتير بزاف كتشجعوني بزاف بلي كومونتير ديالكم الخوت. اي واحد سال الفيديو كومونتي باش هكا نزيد كيشجعوني الكومونتير ديالكم. الكومونتيرات زوينين بزاف وراكم في القلب قسما بالله العظيم. راكم في قلبي وكان هادشي كنديرو على قبلكم وكنموت معاكم وغادي نزيد نموت معاكم. ما عمري غادي ابوندوني. ما تقلقوش غدا ان شاء الله فيديو سطيع موتيفاسيون. فوالا.